مرحبا بكم مجددا في درس جديد اللي غيكون اكتيفيتي دو لوكتور الانشطه ديال القراءه في لاباج 32 داكوغ. ماشي اليوم غتكون عندنا حلقه اللي غيكون عندنا نشاط ديال القراءه. غنحاول ما امكن غادي نقرا بشويش باش شنو كيعيطوا له باش تقدروا نتوما تردوا من مورايا. صافي داكوغ يلا. اسكو هادي كتنطق اسكو. صافي هذا السؤال دائما ملي كنبغيو نسالو شي حاجه واش هل واش بالدارجه. صافي هل باللغه العربيه واش بالدارجه ديالنا. اسكو tu aimes اسكو tu aimes les animaux. واش كتحب اولا كتبغي الحيوانات. يلا نعاود لكم. اسكو tu aimes les animaux. صافي انا خليتكم واحد الفراغ زمني من مور الهضره ديالي ثم قلدوني في القراءه. اسكو tu aimes les animaux. Est-ce que tu aimes les animaux? Les amis de la forêt. Les amis de la forêt. Deux chacals vivent dans la forêt. Ce sont deux amis qui s'aiment beaucoup. Ensemble, ils cherchent la nourriture. Ensemble, ils boivent à l'eau de la source et ردوا بالكم et زعما هو mange ce qu'ils chassent. Toute la journée, ils jouent à cache-cache avec le zèbre et le singe. Ils se balancent au cou de la girafe. Ils font de la boxe avec le kangourou. Comme ils sont heureux. Comme ils sont heureux. داكوغ. هذه هي الطريقه اللي غتقراو تقراو بها ولادكم. يعني انا قريت المره الاولى وانتم تبعوهم يتبعوا مورايا بنفس الطريقه بنفس لا برونونسياسيون بنفس الطريقه ديال النطق. شكرا. مرحبا بكم مجددا في نفس الصفحه اللي هي 32 اللي غادي نشرحوا فيها المفردات ديال هاد النص هذا دو سو تكست. داكوغ مزيان. نبداو على بركه الله. قلنا اسكو tu aimes اسكو tu aimes دائما اسكو كتكون سؤال اللي دائما خصكم تعرفوها. اسكو واش
بالدارجة هل باللغة العربية اسكو تو ايم واش كتحب لي زانيمو داكوغ دابا نقولو لي زامي دو لا فوري لي زامي هما الأصدقاء لا فوري هي الغابة داكوغ لا فوري هي الغابة لي زامي دو لا فوري هما الأصدقاء ديال الغابة داكوغ دو هي جوج هنايا جوج دو شاكال شاكال هو ابن أوا هو واحد النوع عام بحال الثعلب كيتسمى الشاكال شاكال صافي دو شاكال فيف كيعيشو دون لا فوري في الغابة كيعيشو في الغابة يعني جوج ديال ابن أوا كيعيشو في الغابة ce sont deux amis هم جوج هم ce sont هم deux amis جوج الأصدقاء qui s'aiment beaucoup كيبغيو بعضيتهم qui s'aiment beaucoup ensemble هي معا مع بعضيتهم ensemble مع بعضيتهم ils cherchent كيفتشوا ils cherchent la nourriture على الماكلة باش ياكلوها مع بعضيتهم ils cherchent la nourriture ensemble مع بعضيتهم ils boivent كيشربوا هم كيشربوا ils boivent à l'eau كيشربوا الماء de la source ديال المنبع لا سورس هو المنبع اي دائما هذه هي و صافي و مونج كياكلو سو كيل شاس كياكلو اللي كيصادوه شاس كيصادو سو كيل شاس توت لا جورني نهار كامل il joue كيلعبو اكاشكاش هي غميطه صافي كاشكاش هي غميطه كل واحد شنو كيقول لها يعني واحد كيغطي عينو ويحسب وياخر كيتخبع il joue à cache-cache avec مع avec هي مع داكوغ avec هي مع لو زيبر هو هذا هو الحمار الوحشي كنقولوا له بالفرنسي لو زيبر و اي لو سانج هو القرد il se balance كيتحطشو il se balance كيتحطشو اولا كيزلقو بحال هذا المنظر هذا il se balance هما هنايا il se balance يعني كيطلعو فوق شنو كيعيطولو العنق ديال الزرافه طويل كيبقاو الزرافه كتبقى تبالونسي بيهم il se balance au cou de la girafe au cou هو العنق au cou de la girafe. La girafe هي الزرافة. Ils se balancent au cou de la girafe. Ils font كيعملوا de la boxe. De la boxe هي la boxe chinoise. Ils font de la boxe. D'accord? Ils font de la boxe avec مع le kangourou. مع le kangourou. D'accord? مع le kangourou comme مع لو كونغو كوم ils sont heureux وبشحال هما فرحانين كوم هكذا كتنطق لان هنايا بون ديكسكلاماسيون ديال التعجب وديال الفرحه هكذا كتنطق ما كتنطقش بحال السؤال لا كتنطق بهذا المنظر هذا كوم ils sont heureux بشحال هما فرحانين داكوغ دابا هنايا السؤال اللي كيتطرح لنا بوكو هي بزاف تروف دائما هي جبر اوجد يعني فتش وغتجبر أوجد trouve le mot الكلمة beaucoup dans le texte في التكست و entoure-le هي هكذا entoure-le يعني ملي غنجبر غادي entoure-le داكوغ يلا غنشوفو deux chacals vivent dans la forêt ce sont deux amis qui s'aiment beaucoup ensemble ils cherchent la nourriture. Ensemble, ils boivent à l'eau de la source et mangent ce qu'ils chassent. Toute la journée, ils jouent à cache-cache avec le zèbre et le singe. Ils se balancent au cou de la girafe. Ils font de la boxe avec le kangourou. Comme ils sont heureux. إذا فين جبرنا بوكو ها هي بوكو إذا ها فين
داكوغ. ملي جبرناها غادي اونتوغي لو بو. داكوغ. شكرا جزيلا. اذا نتلاقاو في الدرس اللي يجي ان شاء الله. دابا حنا قرينا التكست، فهمنا المفردات ديالو، خرجنا هذا التمرين هذا. اذا دابا غنمشيو لصفحه اخرى ان شاء الله.